مرحبا شباب، السلام عليكم. طبعا بعد ما نزلنا الفيديو اللي قبل هذا بخصوص الصاعق الكهربائي اللي بدون تعليق، جاب كثير مشاهدات وكثير كان في أسئلة عن الصاعق الكهربائي. فاليوم حبيت أعمل هذا الفيديو شرح عن الصاعق وتأثيره على بعض المواد، وإن شاء الله بقدر أكون جاوبتكم على كل أسئلتكم. أول إشي هذا الصاعق اللي صورنا فيه قبل هيك. طبعا الفيديو التأثير على المواد بتلقوه بعلامة الآي فوق إذا حبيتوا تشوفوه. هذا الصاعق طبعا يعتبر من أقوى الصواعق في العالم، يعني فولتيته كثير عالي. هون بيجي باكيت، هذا الشاحن تبعه طبعا بيجي معاه باكيت زي هيك عشان انت بدك تحبي تعلقه مكان على جنبك في الكشاط. هذا هو طبعا الصاعق موديل 704. طبعا هذا يعتبر من اقوى الصواعق، فولتيته كثير عالية. راح نتعرف هلا على مكوناته. اول اشي بيجي عندك هنا هاي الكبسة اللي عليها اشارة الالكتريك، هي اللي بتخلي لما تكبسها ببلش الصعق من هون. طبعا هلا هي ما بتكبس لانه في له الحلو في امان، بس لو كان جنبك كان اي اشي وكبست عليها بالغلط ما يضربك. اول امان عندك هون بيجي تحت زي ما انتم شايفين اون اوف. فانت اول اشي هاي تعملها على الاون. تمام. هون طبعا مكان الشاحن بدك تشحنه. تمام. طبعا اذا بدك يشحن فل بدك تحطه تقريبا على الكهرباء ما يقارب ال3 ساعات عشان يصمد معك. هلا بنيجي للكبسة هاي اللي هي اون اوف. هاي عبارة عن 3 كبسات. اول كبسة بتكبسها لفوق بضوي. عندك الحلو فيه كمان اللي هو زي الفلاش، يعني بتقدر تستعمله. خليته بالسيارة كضوء. هاي تمام. تطفيه وبتشغله. تمام. هلا بتقدمها لقدام كمان بضوي معك هون ضوء احمر. معنى الضوء الاحمر انه هلا الصاعق شغال، يعني اذا بنكبس على هاي الكبسة بصعق. تعالوا نشوف زي ما انتم شايفين شغال. طبعا انا قبل الفيديو جبت ساعة الكالم ميتر اللي بتقيس الفولتية، كم فولت او كم امبير. فهي بتقيس لحد 600 فولت زي ما انتم شايفين. طبعا كهربة البيت كلياتنا بنعرف انها تقريبا 220 فولت، فهاي بتقيس لغاية 600 فولت. فانا حبيت اجرب قبل الفيديو ووصلتها مع اقطاب الصاعق الكهربائي وصعقت. بتفاجأت الرقم هون وصل تقريبا ل1000 وانحرقت الساعة. عشان هيك ما راح اقدر اوريكم اياها لانها انحرقت مو شغالة، حرقها. فهذا بيعطيني دليل على انه الصاعق الكهربائي هذا بولد كهرباء تقريبا 1000 فولت واكثر، يعني هاي القاتلة. فبدكم تكونوا حذرين كثير باستعماله. تمام. يعني ما في مزح، ما في تمزح مع حدا، في مش زي باقي الشواحن باقي الصواعق. هذا بقتل، واذا سلطته على حدا وطولت عليه ممكن يقتل ويوقف دقات قلبه. فبدك تكون حذر في استخدامه. تمام. خلينا نشوف تأثيره على بعض المواد. نشوف. طبعا هو مش عبارة عن نار عشان يستخدم، هو قوة كهربائية بس احنا بنجرب يعني. وطبعا في فيديو هيك مضحك راح ينزل الفترات القادمة، تأثير الصاعق على بعض الحشرات. راح ينزل شورت، يعني اذا بتحبوا تشتركوا بالقناة وبس ينزل بتشوفوا. خلينا نشوف بقدر اولع عود الثقاب ولا لا. طبعا ما ولعه، بس انا شاعر بقوة الكهرباء مع انه الخشب مش موصل للكهرباء، شاعرها باطراف اصابعي. على قد ما هو قوي جدا.
خلينا نشوف بولع تبعت أعياد الميلاد. طبعا ما ولعها، بس تقريبا دمر كل الجيلاتين اللي عليها زي ما انتم شايفين، دمرها تقريبا، بس ما ولعها لانه هو ما في نار زي ما حكينا يعني من قبل. شوف على قطعة الجبنة شو ممكن يأثر فيها. ما راح امسكها بايدي لانه ممكن تكون موصلة فيها مي بعدين اتكهرب. شوف هيك. زي ما انتم شايفين عمل نقط سودا. شوف هيك. خلينا نحطها نوريكم اياها بشكل اوضح. فهذا تقريبا اللي هو الصاعق الكهربائي 704. طبعا متواجد هو بالأسواق. تمام. سعره أنا بالنسبة لي هذا الصاعق اشتريته من تايلاند لما كنت بسفرتي على تايلاند. اشتريته تقريبا بالدولار ما يقارب تقريبا $20. طبعا $20 بالنسبة له مبلغ كثير قليل، يعني ببلدان ثانية حيكون أغلى، بس لأنه تايلاند شوية البلد أسعارها رخيصة، بس في بلد ثاني زي بالدول العربية إذا لقيته ممكن تلقاه بحدود بوصل ممكن من 70 ل$100. فعشان إذا لقيته عند حدا يعني ما يضحك عليك أو إشي، بس اتأكد إنه 704 هذا أهم إشي، وفولتيته بتوصل ل1000 فولت. فبدكم تديروا بالكم بالاستخدام تبعه وتكونوا كثير كثير حذرين. بحب احكي لكم انه راح ينزل شورتات تجارب عن الصاعق الكهربائي غير الفيديو اللي معمول بالاصل موجود على القناة. حيكون شوف تأثيره على بعض الحشرات، شوف شو بيعمل. تمام. وراح يكون عندنا كمان في تجارب ثانية كان في عندي في القناة كيف تصنع قنبلة صوتية. تمام. من مواد بسيطة. راح نعمل واحد تاني لأنه كثير كان في أسئلة على هذا الفيديو، فراح نعمل فيديو موضح أكثر عن فيديو القنبلة. تمام. وفي فيديوهات كثير جاية إن شاء الله أنها تعجبكم. إذا بتحبوا تكملوا معي بالقناة اشتركوا ولا تبخلوا علينا باللايك، واعملوا لنا شير للفيديوهات إذا عجبتكم على مواقع التواصل الاجتماعي. وسلام.